ايش ننقص؟ غرة. ايش تكون الغرة؟ حلوة، بس أنا موافقة إنه حلوة لأنه عمو فادي مبين شكله حلو فرح يعمل قصة. أحلى حلو. من قد جمالكم، من قد جمالكم. يا حبيبة قلبي. بدي أشتغل معاكم من قد جمالكم. أنت تكوني أحلى وحدة عندنا بالصالون، بتسكري علينا. انتوا بس انتوا كل الناس بيجوا عليكم لانه انتوا ما شاء الله جمالكم باخذ العقل. يا روحي انا. بيقولوا ايش هدول الناس زي الوردة ما بتتقطف. يا روحي. متحمسة؟ كثير. كثير ايش؟ النتيجة لانه انت بتعرف تقص. شنو انا بعرف اقص؟ انت خذ راحتك، خذ راحتك، خذ راحتك. يا روحي خذ راحتك يا الله. كأنه شعر اي حدا بتعرفه. يا الله انا يا الله بس. المى بتجنن. حلو؟ جد خرافي جد. ما عارف شكلي لحق من حقلي. حلوة؟ Nice. Nice. Very nice. Perfect. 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 انت perfect، انت ال perfect. عجبك السشوار؟ كثير. والسشوار والغرة مرتبين بنفس الوقت. والله على راسي. ما بطلت اعرف حالي مين انا. يعني هذا بيكون احلى يوم بحياتي، مش مصدقة اني هيك قصة غرة. انت هيك احلى حدا انا شفته. Okay؟ وانا عن جد بحبك. اقبلك تيجي عندي هون؟ حتى ما اكبر هضلني اجي عندك. طبعا، بس تكبري انت حتضلك تيجي عندي. ما رح اقص، ما رح اروح مكان يقص لي حدا غيرك. بس انا اصلا ما حدا رح يدير باله عليك زيي، انا اكثر واحد رح يدير بالي عليك. طبعا. Okay؟ يعني انت عملت لي شعري اشي خرافي. انت.